فاطمة من كربلاء تقول أنا حامل في الشهر الأخير، هل يجب علي الصوم؟ وردت الرخصة في إفطار شهر رمضان لأشخاص، من هؤلاء الأشخاص هو الحامل المقرب. إذا كان الصوم يضر بالمرأة الحامل أو يضر بحملها، يضر بجنينها، في هذه الحالة يجوز لها الإفطار وعليها القضاء بعد شهر رمضان، وبالإضافة للقضاء تجب عليها الفدية يوميا 3/4 الكيلو من الطعام. هاي الحامل المقرب اللي على وشك الوضع، كما لو كانت حامل في الشهر التاسع. فإذا كانت على وشك الوضع حامل مقرب، نعم يجوز لها الإفطار، وردت لها الرخصة في الإفطار وعليها القضاء والفدية. أما إذا كانت الحامل مو مقرب، امرأة حامل ولكن ما كانت حامل مقرب، ما كانت على وشك الوضع، كما لو كانت في الشهر الأول أو الثاني أو الثالث، وكان الصوم يضرها أو يضر جنينها، يجوز لها الإفطار وعليها القضاء بعد شهر رمضان، فقط عليها القضاء دون الفدية.